الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. فنشرع بحول الله تعالى وتوفيقه في أول درس من دروس تمنهجه. وتمنهجه هو عنوان هذه السلسلة المعنية بكيفية طلب العلم وتحصيل العلم بمنهجية مضبوطة. ولما نقول لا بد لطالب العلم من أن يطلب العلم بمنهجية، فإنما نقصد بذلك أن يتخلى في طلبه للعلم وتحصيله عن هذه الآفات الثلاثة التي لا تأتي بثمرة مطلقا في الطلب والتحصيل للعلم. فالمنهجية هي ضد هذه الأمور الثلاثة. المنهجية ضد الفوضوية وضد العشوائية وضد الارتجالية. فلا بد لكل طالب علم أن يضع في أول أمره حين يطلب هذا العلم ويجتهد في تحصيله أن يطلبه بمنهجية مضبوطة، فلا عشوائية ولا فوضوية ولا ارتجالية. وحينئذ يكون بإذن الله تبارك وتعالى طالب علم على الحقيقة، فيستفيد ويفيد بإذن الله تعالى. أول ما نبدأ به بإذن الله تعالى في هذه السلسلة، سلسلة تمنهجه، في هذا الدرس الأول هو انتحال والعمل بمنهجية وفقني الله تبارك وتعالى لوضعها في طلب العلم بادئ ذي بدء. وقد أسميتها، أي هذه المرحلة الأولى من المنهجية، منهجية الإحصاء والحصر. ومنهجية الإحصاء والحصر هذه تتمثل في 3 محاور. ومنهجية الإحصاء والحصر هذه يصلح أن تطبق على كل علم من العلوم الشرعية المختلفة، فيصلح أن تطبق في علوم القرآن الكريم، وأيضا في علوم الحديث، وأيضا في الفقه، وفي علم أصول الفقه، بل وفي السيرة، بل وفي علم العربية أي اللغة العربية. فنقول مرة أخرى أن هذه المنهجية، منهجية الإحصاء والحصر، ترتكز على 3 محاور. المحور الأول من محاور الإحصاء والحصر، سواء كان في علم الحديث أو الأصول أو أي علم، هي إحصاء وحصر موضوعات وأبواب وفصول ومسائل وفروع ومطالب ومباحث العلم الذي أنت بصدده، فتحصي وتحصر أبواب وفصول ومسائل ومباحث ومطالب وفروع العلم الذي بين يديك. فلك أن
تتصور كيف سيكون حالك عندما تقف على أبواب وفصول ومطالب وفروع ومباحث علم الحديث أو علم أصول الفقه، فكأنك وقفت على كلياته وجزئياته إجمالا، ثم بعد ذلك تشرع فيما يسمى بالتحشية، أي الحواشي والشروح وما إلى ذلك لكل باب وكل فصل وكل مسألة وكل فرع وكل مطلب وكل مبحث وهكذا. فهذا المحور الأول هو محور إحصاء وحصر موضوعات وأبواب وفصول وفروع ومطالب ومباحث علم الحديث أو علم أصول الفقه أو علم السيرة أو أي علم من العلوم. المحور الثاني إحصاء وحصر الأئمة والعلماء المبرزين في ذلك العلم بترتيب الوفيات، حتى لا تدخل عالما على عالم، بل أئمة وعلماء علم الحديث هم أئمة وعلماء علم الحديث، وكذلك أئمة وعلماء علم الأصول وعلم الفقه وعلم السيرة وهكذا، وبترتيب الوفيات، فتعلم من هو الإمام أو من هو العالم الذي تأخذ عنه المسائل والمباحث المطلوب استذكارها في هذا العلم. إذا المحور الثاني هو إحصاء وحصر الأئمة والعلماء المبرزين في ذلك العلم بترتيب الوفيات. المحور الثالث والأخير من محاور منهجية الإحصاء والحصر إحصاء وحصر المصادر والمراجع الخاصة بهذا العلم الذي أنت بصدده، أيضا بترتيب الوفيات، الأقدم والقديم والحديث والأحدث، فتقف على مصادر ومراجع وكتب علم الحديث بترتيب الوفيات، وكذلك علم أصول الفقه، وكذلك علم السيرة، وكذلك علم الفقه، وهكذا. فنذكر مرة أخرى أن منهجية الإحصاء والحصر في طلب العلوم مهمة ومفيدة لكل طالب علم، وهي ذات محاور ثلاثة: إحصاء وحصر الموضوعات والأبواب والفصول للعلم، إحصاء وحصر الأئمة والعلماء المبرزين في هذا العلم، إحصاء وحصر المصادر والمراجع المعنية بهذا العلم. والله تعالى أسأل لنا ولكم القبول والنفع، إنه ولي ذلك والقادر عليه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.